السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعرف ازاي دلوقتي نشغل فيديو صوت وصورة على الزوم من اليوتيوب. أول حاجة طبعا هنفتح الزوم ونفتح الغرفة الخاصة بينا. طبعا لو احنا بندي طلبة أو كده هنفتح الغرفة بتاعت الزوم. تمام كده الزوم اتفتح. أول شيء هنروح عند شير سكرين عند العلامة ديت، هنضغط عليها ونتك على هنا سكرين. هتفتح لنا طبعا الشاشة بتاعة الكمبيوتر أو اللاب اللي احنا داخلين منه. لو احنا عايزين نشير كتاب على أي كتاب طبعا احنا حاطينه على سطح المكتب ونضغط عليه دبل كليك بيفتح الكتاب. تمام، بنقفل بقى الكتاب ونفتح الفيديو اللي احنا عايزينه. علشان نفتح الفيديو صوت وصورة هنروح على اليوتيوب، نفتح اليوتيوب عادي. هنا فتح اليوتيوب، هنختار أي فيديو. هنا الفيديو دلوقتي المفروض ان هو متشير وعلى الغرفة بتاعة الزوم. تمام، وكل اللي داخلين المفروض ان هم يسمعوه. طيب لو احنا رحنا عند القائمة ديت كده الفيديو مش هيبقى مسموع. ليه مش مسموع؟ علشان العلامة ديت عند الميكروفون، علامة الصح دي جنب الميكروفون، معناها كده ان الصوت هيبقى خاص بيك انت بس. تمام، علشان يبقى الصوت خاص بكل المجموعة اللي داخلة على الزوم لازم نفعل الأيقونة دي اللي هي ستيريو ميكس. تمام، ستيريو ميكس أول أيقونة هنضغط عليها ضغطة واحدة، هتروح جاية يعني ايه متعلم علامة صح جنبها كده. يبقى خلاص الفيديو أول ما هنضغط عليه ونشغله هيبقى خلاص الفيديو شغال صوت وصورة مع كل اللي داخلين عند الزوم. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. أيضا في جزئية الحمد لله رب العالمين. إن أنا في حالة إن الفيديو شغال ولو الصوت الميكروفون أنا قافل الميكروفون الصوت مش هيظهر عند اللي داخلين معانا على الزوم. فلازم أتأكد من نقطتين اتنين، إن الصوت الميكروفون يكون مفتوح والستيريو ماكس دي تكون جنبها علامة الصح. كده هيبقى الفيديو لما أشغله كده الفيديو هيكون مسموع صوت وصورة عند اللي داخلين معايا على غرفة الزوم. تمام، فيبقى دلوقتي اتأكد بس ان ستيريو ماكس دي متفعلة علشان يبقى الصوت موجود عند اللي داخلين معايا على الزوم ويسمعوا الفيديو اللي انا هشيره على اليوتيوب. وبكده نكون عرفنا ازاي بنشير الفيديو ويكون شغال صوت وصورة. نقولها تاني بسرعة. هنخش على الشير سكرين. هنا المفروض ان هو متحمل عندي على الجهاز واضغط عليه. تمام، هتأكد ان ستيريو ماكس اللي هي اول ايقونة ديت متعلم جنبها صح. يبقى كده الفيديو لما هشغله هيكون مسموع صوت وصورة والصلاة عند والسلام على اللي أشرف موجودين المرسلين على غرفة وخاتم الزوم. النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد. تمام، هقفل بقى الزوم. وبكده نكون عرفنا ازاي بنشغل الفيديو صوت وصورة من على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.